مانيش راضي أو راني راضي، هاشتاجان يتصدران السوشيال ميديا. انا مع بلادي الجزائر. انا مع بلادي. انت تتكلم جد؟ ثم قال ماذا؟ انا مع بلادي، عايش في الجزائر. انت منين يا؟ انت من كفار الرحاب ولا مدال شعينة؟ اصحى يا وانا انسان حر. لست حرا. ونعم، داروا لك الشداد البندير، دوق المعنى ودوق الحكمه. محطة DZ مانيش راضي، دولة مدنية ماشي عسكرية، يسقط حكم العسكر، الحرية لجميع سجناء الرأي. اصبر، لا تقلق. إذا خصوك الدراهم لا تحزن. ما رانيش راضي. خمم شوية، هذاك اللي عنده المال أسبوعين يروح لسويسرا يداوي ويجي، وأنت تنام بغير دواء وتستيقظ بغير دواء. هادوما كاع يرقدوا بالدواء وينوضوا بالدواء. حقي كمواطن جزائري نعبر ونقول بلي ما رانيش راضي. تبعوش هاد الكلمة هادي، نحوها من ريسانكم تاع انا ما رانيش راضي. موت راضي. محطة DZ مانيش راضي للظلم والحقرة والاستعباد. لا تقلق، لا تقلق، اقعد فقير وقعد تشوف الأغنياء يتمتعون بالمال. صحيح خويا. محطة 21 مانيش راضي خوتي. لا تقلق، تبون راه قابض الرئاسة، لا تقلق، انت ما خصك والو مع تبون، سمعتني؟ ماكش خدام، لا تقلق، تبون يعطيك بطاله. قهوة 40,000، لا تقلق، تبون يديرها 50,000. الماء ما كانش، ما تقلقش، تبون يعمر لك الماء. ما رانيش راضي بالظلم والحقرة، ما رانيش راضي بالكذب والنفاق. لا تقلق. اقعد فقير. ويقول لك لا تيأس، لا نيأس، والله نروح نعوم لاسبانيا، نعوم، اخطيني من البوطي هذا، نعوم. المحطة 10 ما رانيش راضي. لا تقلق. بنادم الشي مناضله في راسه 21 عام، انت تقول لي لا تقلق. وراكم تشوفوا الشباب تاعنا اليوم يعني راضيين كل الرضا على بلادهم، على وطنهم. عمي تبون الله يفتح عليك خويا، راه عندك 80 عام، صاي دروك خويا، دروك الماما تروح تصلي وتدعي ربي وكاع، راك فاهم.